النادي الاهلي بينهي مباراة ذهاب نصف نهائي دوري ابطال افريقيا امام نادي مامولودي سان داونز بالتعادل السلبي بنتيجة 0-0، واللي بتعتبر نتيجة الى حد ما ايجابية للنادي الاهلي. مارسيل كولر اختار التشكيلة الافضل للعب امام نادي سان داونز بجنوب افريقيا، واللي كانت 3-4-3. التشكيلة كانت ياسر ابراهيم، اشرف داري، رامي ربيعة. 4 في خط النص: محمد هاني على اليمين، احمد رضا، مروان عطية في نص الملعب، مصطفى العش في الشمال. 3 في الهجوم: طاهر محمد طاهر في اليمين، جراديشار مهاجم صريح، امام عاشور في الجنب الشمال. ودي كانت تشكيله دفاعيه بحته للنادي الاهلي، وكانت التشكيله الافضل والامثل للعب امام نادي سان داونز في جنوب افريقيا، لان انت زي ما انت عارف كل ما بتفتح دفاعاتك امام نادي سان داونز وبالاخص في جنوب افريقيا بتكون النتيجه كارثيه، وده اللي حصل قبل كده لما عملناها مرتين شلنا 5. لكن عزيزي المشجع الكروي الجميل، على الرغم من ان النادي الاهلي كان بيلعب بتشكيله دفاعيه بحته، الا ان النادي الاهلي كان اكتر فرص، النادي الاهلي كان اكتر تسديد على المرمى، النادي الاهلي كان ليه محاولات خطيره جدا، منهم رأسيه ولا احلى ولا اروع من جراديشار، ولكن القائم بيتعاطف مع رأسيه جراديشار وبتمنع هدف كان هيكون ممتع جدا لو كان دخل، وكان هيريحك في المباراة العودة في القاهرة، ولكن تأتي الرياح بما لا تشتهي السفن، والقائم يتعاطف مع نادي سان داونز. النادي الاهلي قدر يسجل هدفين ولكن تم الغائهم بداية تسلل. جراديشار سجل هدف تم الغائه، واشرف بن شرقي بعد نزوله بالظبط ب3 دقايق بيسجل هدف ولكن بيتم الغائه بداية تسلل. مارسيل كولر قام بالتغيير في الدقيقة 88 بنزول اكرم توفيق بديلا لاحمد رضا، وبن شرقي بديلا لجراديشار. والسؤال الأهم: إلى متى سيظل الفيفا متغاضي عن التحكيم الأفريقي؟ على الرغم من وجود الفار، وعلى الرغم من تطور المنظومة التحكيمية في الفيفا وعلى مستوى العالم كله، إلا أن التحكيم الأفريقي مازال من سيء إلى أسوأ. ركلة جزاء صحيحة 100% للنادي الأهلي لم يتم احتسابها، ولم يتم الرجوع للفار من أساسه، وده على ذلك ان النادي الاهلي دايما مظلوم في افريقيا. النادي الاهلي دايما بيتجامل على حسابه انديه كتير جدا، وبالاخص انديه جنوب افريقيا، وده اللي حصل النهارده. ركله جزاء صحيحه واضحه 100% لم يتم احتسابها. احصائيات مباراه النهارده: الاستحواذ كان 72% لصن داونز، 28% للنادي الاهلي، 8 تسديدات لصالح سان داونز. على الرغم من النادي الاهلي بيلعب بخطه دفاعيه، اللي النادي الاهلي قدر يسدد باكتر من 4 تسديدات. النادي الاهلي قدر يسدد 12 تسديده، منهم 3 تسديدات على المرمى. على الناحيه الثانيه سان داونز ما قدرش يسدد ولا تسديده ما بين ال3 خشبات. النادي الاهلي كان ليه فرصه خطيره واحده، سان داونز ملوش ولا فرصه خطيره. 2 ركنيات للنادي الاهلي والسان داونز. وكده تكون خلصت مباراة ذهاب نصف نهائي دوري ابطال افريقيا ما بين النادي الاهلي ونادي سان داونز الجنوب افريقي بالتعادل السلبي بنتيجة 0-0. وكلنا في انتظار مباراة العودة اللي هتكون يوم الجمعة ان شاء الله الموافق 26/4 الساعة 7 مساء. فين بقى؟ على استاد الرعب، استاد القاهرة. والمفاجأة الأعظم والأجمل إن المباراة هتكون بالسعة الجماهيرية الكاملة. اللاعب رقم 1 في النادي الأهلي بأمر الله الصعود للنهائي اهلاوي، بأمر الله يوم الجمعة نحتفل كلنا وتهتز القاهرة بصعود النادي الأهلي نهائي دوري أبطال أفريقيا، وبأمر الله تكون البطولة 13 لصالح النادي الأهلي. عزيزي المشجع الكروي الجميل، فضلا وليس أمرا الدعاء لوالدي بالرحمة والمغفرة. ولو الفيديو عجبك يا ريت ما تنساش اللايك والفولو دعما لحبيبك أخوك محمد محسن، واستنى مني كل جديد. سلام يا ريس.